هاي نعم، تونس في القلب، تونس علم وتراب خاطر تكونت منها، اما هي دولة وعلى بكرة اباها. باي باي. شمال افريقيا كاملة لهنا، الناس كلها هربت لهنايك. علاش؟ انا تونس هذه اللي تحكي لي عليها، ما هو روا، ما هو بالضبط. انت شنو تحب تونس؟ تراك تقول اشهد ان لا اله الا الله واشهد محمد رسول الله، ولا باش يقول الكلمة زي لازم يعطيها قدرها، يعطيها قيمتها. الباطل يردوه حق والحق يردوه باطل، وذاك شنو كتب له الدنيا كلها على بعض. غادي تحس بالحقره، تحس برشا حوايج. الزوال هذاك شنو كتب له. ربي معكم وبر، ولا ربي معكم. ان شاء الله ربي يصلح حالها وبر، ان شاء الله يجيوها رجال ويعطيها قدر وقيمه ويهزون تونس هيك، تولي تونس، تولي نواره. حسين الحنشه من المهدية، عندي 7 شهور 8 شهور تقريبا presque في الطليان، نخدم في ال port سان بينيديتو، جمعه نخدم وجمعه لا، وان شاء الله اللي جوايا حلت، وان شاء الله باذن ربي، ان شاء الله ربي يوفقنا، ماشيين بالحلال والعالم الله. مازلت كي جيت؟ مازلت كي جيت، عندي 8 شهور. قد ايه عمرك؟ عمري 50. انت 50 وخرجت من تونس؟ شوية من 50 ناقصين شوية تو يكملوا. وعلاش توا قررت؟ دنيتنا كاك حبت ربي، تمرمت ياسر في تونس وما لقيتش حظي، وجيت قبل لهنايك لكن ربك حبك كاك. بعد 21 سنة أنا رجعت لهناك، ودي ربما كانت لي كل أم يعني طليانة، ربما خير من تونس ياسر زاد، مش خير، خير برشا برشا، حتى ما نقاش ما ناكل ديما خير من تونس. علاش؟ على خاطر ربما ما نعرفش، غادي تحس بالحقره، تحس برشا حوايج. الزوال هذاك شنو كتب له، وحنا بنمشيو المثل، كان عندك قرش سوى قرش غادي كان تونس الناس كل هكا تشوف فيها السياسة كلها كلاتها، ذاك شنو كتب لها تونس، ورجالها ما نجمت تعمل حتى شيء، هربت، رجالها هربت كل. احنا معزين هنا، معزين مكرمين، شنو رايك انت؟ برشا توانسة لنا؟ ياسر فوق ما تصور، مش كان توانسة، مغاربة، شمال افريقيا كاملة لهنا، الناس كلها هربت لهنايك. علاش؟ بارك الله على تونس. يا ولدي ما عندكش اوراق صحيح تتعب، ما نعرفش كيفاش، mais ديما الخير موجود. هنا تعمل جمعه تاخذ 300 400 تصرفهم غادي كي تلقاهم 1,400,000 1,200,000، يصرفوا لك عيله غادي. هنا تعمل جمعه تنجم تعيش بها، هنا عمره واحد ينجم يخليك حتى بك شنو تسحق دخان، تقعد في بار معاك توانسة معاك الكل يهزوك، وهي تمشي كاك بطبيعتها. تونس مش الكل باش يهز. قلت لي برشا حقره في تونس. علاش؟ علاش؟ شنو هي حقره؟ الباطل يردوه حق والحق يردوه باطل، وذاك شنو كتب له الدنيا كلها على بعض، وذاك شنو كتب لك، ونجم يجي تصير لك 6000 ظلم. ماني ريتو مصنفين ثالث صحيح، عالم ثالث، ماناش عالم خامس، ماناش باش تحقوا الروز ولا الزيت، مش عظمه ولات ب 400 فرنك. ربي معكم ولا ربي معكم، والمولى هو اللي باش يفسرها كل شيء، ولا بالرسم. هنا كل شيء عندك حق، هنا يا ريت وانت من غير اوراق تعيطوه قلبي توشيف، والحماية المدنية والهليكوبترات الكل يقولوا لك هيك يهزوك غادي كا بالكف، تمشي مريض بقلبك، تمشي تدخل للسبيطار يعني سبيطار امي توفات في السبيطار، عملت مشكلة تعديت ب4 شهور ونص، بابا توفى في السبيطار وتعديت ب4 شهور ونص، نفس الحكم. شنو رايك انت تونس شنو عملت لي؟ ولبست كل شيء، والدي اني في بحداهم وما عشتش معاهم، اني في الحبس وماتوا لي والدي، مانيش في الغربة. انا تونس هذه اللي تحكي لي عليها، ما هو روا، ما هو بالضبط. انت شنو تحب تونس؟ حق، وينو الحق؟ دولة اسلامية راه، تعرفش معناتها ديننا؟ دين المسامحة، اخر رسول خلق المسامحة وخلق كل شيء، المسيح ولات خير منا، ابراهيم ولا خير منا، اليهود ولا خير منا، مع شعبهم مع كل شيء. احنا هيك كلام هذا، ها؟ هات ولادك ناكلهم، اعطيني نطلع لك ما على باله بحد، ها؟ هيك تونس. بس تدخل تغزر بقى ساعات المواقف مخك يوقف، مخك يوقف. تراك تقول اشهد ان لا اله الا الله واشهد محمد رسول الله، ولا باش يقول الكلمة زي لازم يعطيها قدرها، يعطيها قيمتها، مش كي يقولها برا. هاي نعم. تونس في القلب، تونس علم وتراب خاطر تكونت منها، اما هي دولة وعلى بكرة ياباها وبر باي باي. ذاك شنو كتب لها. ان شاء الله ربي يصلح حالها وبر، ان شاء الله يجيوها رجال ويعطيها قطر وقيمه ويهزون تونس هيك، تولي تونس، تولي نواره برئيسها بشعبها بكل. أذكى شعب موجودة في الكرة الأرضية هي تونس. كي تونسي يعرف كيفاش ياخذها الدنيا، ياخذها بريحها بكل. والسلام عليكم.